جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمال قدم آنکھوں ایک میرا ہی رحمت شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمالی قدم ہدایت پہ نور کے تیری دریا انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام مصطفیٰ خدا کے آخری پیارے رسول یہ سلام آج عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وآله وصحبه أجمعين عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللہ تعالیٰ ختم قرآن مجید کی اس تقریب سعید کو اپنی بارگاہ میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں مقبول و منظور فرمائے. جتنے سادات کرام تشریف لائے علماء و مشائخ تشریف لائے ہمارے اعزہ تشریف لائے پوری جماعت یہاں پہ شریک ہوئی دور دراز سے بھی کچھ حضرات تشریف لائے. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری کو شرکت کو سرپرستی کو قبول فرمائے اور ہمارے کچھ دوستوں نے مل کر یہ محفل کا انتظام فرمایا. اللہ تعالیٰ ان کے اس انتظام اہتمام کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے صدقے میں جو حاجات ہم سب کی ہیں جو نیک تمنائیں حاضرین کی خصوصاً ان کے دلوں میں ہیں اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے سب کے حسب حال فضل و کرم فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے صدقے میں تمام مقاصد حسنہ میں سرخرو فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسألك العفو والعافية
نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وقف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام صلى الله على حبيبه وخير خلقه سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه